estimate دي اول حاجة انا بعملها، اللي هي دي estimate the risk. انا كده بحدد قيمة للاحتمالية وقيمة للشدة علشان نضربهم في بعض، يطلع لي قيمة الريسك فاليو. انا كده بحدد القيم هي في الاستيميشن. انا كده حددت قيمة، مين اللي يقول لي انها عالية او متوسطة او منخفضة؟ ايش عرفني الرقم اللي انا طلعته ده عالي ولا متوسط ولا منخفض؟ عن طريق المصفوفة طبعا. قلنا عن طريق المصفوفة طبعا. انا برجع للمصفوفة بلاقي ان رقم 16 او رقم 16 في المصفوفة انها عالية، تمام، في المصفوفة بتاعت سم مصر متوسطة. كل شركة وكل اجراء ليه ستاندر، ليه المواصفات بتاعته. evaluation انا بيبقى عندي قيم ثابتة اللي هي موجودة على جنب دي. انا شغال على ايه؟ نموذج سم مصر، تمام كده. تمام، حلو. اللي احنا وصلنا له ده كويس جدا يعني، جميل اوي. الارقام دي عندي ثابتة مش هتتغير. فانا بعمل الاول قيمة الريسك بطريقة تحديد الاحتمالية والشدة، وبناء عليها بقارنها باللي موجود عندي. طلعت مثلا كام؟ طلعت 8. طب ال8 دي وضعها ايه؟ الفالويشن بتاعها ايه؟ هل هي في الاخضر ولا الاصفر ولا الاحمر ولا ايه بالظبط؟ طبعا في الاصفر. فده كده الفالويشن بتاعها. وصل لكم الفرق ما بين الاتنين؟ هشرح تاني. القيم اللي موجودة على اليمين دي محددة من قبل ما اعرف من اي خطر. الشركة عندي قالت لي من 1 ل4 انها قيمة مقبولة انها قيمة مقبولة ومتاخدش اكشن زيادة. من 5 ل9 مناسب، بس المرة الجاية هحاول احسن الدنيا. احنا قلنا كده من 5 ل9 مناسب، بس المرة اللي جاية هحاول احسن الدنيا. من 10 ل16 يعني ممكن نعدلها، بس اديك وقت صغير عشان تعدلها. من 17 ل25 دي، تمام كده. قيم الريسك بتاعت كل خطر قد ايه؟ انت اللي بتحددها، انت اللي بتحدد لها، انت اللي بتعملها، انت بتعمل لها استيميشن. ليه استيميشن؟ بشوفها مقدارها قد ايه. عد مثلا الاحتمالية 1 ولا 2 ولا 3، 1 ولا 2 ولا 3. عد الشدة 1 ولا 2 ولا 3، علشان في الاخر اضربهم في بعض بيطلع لي قيمة في الريسك. انا دلوقتي طلعت الريسك استيميشن. طلعت الاحتمالية 3 والشدة 4، يبقى الريسك 12. هي ال 12 دي ايه؟ هي ال 12 دي قيمة ايه؟ عالية ولا متوسطة ولا منخفضة؟ يعني تقسيم النتائج تبقى evaluation، اما وضع النتائج estimation. وضعها ايه بالنسبة لي؟ evaluation. evaluation بقارنها بحاجة تانية، بقارنها بستاندر، بقارنها بمرجع تاني. انا كده شرحت المقارنة تاني. ماتريكس 10 في 10، دي مصفوفة 10 في 10. ريكورد معناه سجل النتائج بتاعتك، النتائج بتاعتك انت. findings الموجودات. the location الموقع والنشاط والمعدات قيد التقييم. activity النشاط and equipment معدات being assistors مقيم. details تفاصيل. assistor معناه مخمن. review data تاريخ المراجعة. data and time تاريخ ووقت.
هنكمل الشغل بتاعنا هنا. who should do it، من يجب ان يفعل ذلك. مين المفروض يعمل ريسك اسسمنت؟ الفريق بالكامل اللي هو التيم، فريق من ذو خبرة والتدريب في تحديد المخاطر وتقييم المخاطر اللي هو تيم، سواء كان مسؤول السيفتي او مسؤول التشغيل او مسؤول الصيانة او مشرف العمل. المخاطر ومستويات المخاطر hazards and risk levels ومعناها مستويات. عندك هنا معرفة العملية أو النشاط، وعندك كمان مهارات الاتصال أو إعداد التقرير الجيد، وعندك كمان هنا القدرة على تفسير التشريعات والإرشادات، وعندك كمان التأثير الإداري تنفيذ التغيير. تمام جدا الكلام ده. هو حد يضحك عليك ويجي ويقول لك بتاع السيفت هو اللي بيعمل ريسك اسسمنت؟ طبعا بعض المقاولين وبعض الشركات اللي هي تحت بير السلم والشركات العادية ايا كان يجي ويقول لك والله الريسك ده تمام ده مسؤولية السيفتي، ده الريسك دوت المفروض يعمله مين؟ التيم، فريق كامل. الفريق ده مكون من مين؟ اول حاجة مسؤول السيفتي يا سيدي عشان تريح نفسك. تمام. انا مثلا عامل صيانة لتوربينة وبمب عندي في الموقع، هبدأ اعمل له صيانة. مين الفريق اللي المفروض يعمل ريسك اسسمنت عندي؟ اول حاجة مسؤول السيفتي، عندي مسؤول اللي هو بعد كده اللي هو مهندس الميكانيكا اللي هو مشرف العمل. تمام. يعني جوب بيرفورمر او اللي هو الراجل المعتمد. تمام. كمان اللي هو معتمد في البرم سيفر الكلام ده كله. وعندي كمان مشغل البرم البامب بتاع التشغيل، وعندي مسؤول الكهرباء، وعندي تحكم الكنترول، وزود عليهم العامل نفسه. التأسيس أكتر واحد هيفهم في الإجراءات المطلوبة وتعليمات العمل الآمنة بالنسبة للعمل على الشغلانة دي. تمام. مشرف الميكانيكا والتشغيل هيفهموا أكتر في الميكانيكا بتاعت ميكانيكية التشغيل ذات نفسها. مسؤول الكهرباء هيبقى فاهم في مخاطر الكهرباء أكتر من أي حد موجود. مش هقولك إن كلهم مش فاهمين، بس الكهربائي أفهم أكتر واحد بيفهم، فاهم أكتر. ساعات في بعض المعدات بتدور بيه 2 سورس من الكهرباء، فممكن تفضل السورس او السورس التاني يفصل سورس والسورس التاني شغال. فمين اكتر واحد هيبقى ادرى بموضوع الكهرباء ده؟ مين اكتر واحد هيبقى ادرى بالموضوع ده؟ الكهربائي. طبعا مشرف العمل بحكم خبرته ان هو اشتغل على الشغلانه دي كذا مره، فهو عنده خبره في الشغلانه. يقول لك على حاجه، شارك العامل نفسه. حد يقول لي ليه انا بشارك العامل ذات نفسه؟ هو هينزل يشتغل بنفسه كمان عشان يعرف قيمة المخاطر اللي هيقابلها. أهم إجابة وهي الصح، حبة إجابات لما كنا في الكورس الناس قالت عليه، إن الكلام اللي هو هيقوله في الريسك اسسمنت هيبقى ملتزم بيه قدام نفسه قدام الجميع. قلنا مثلا نخلي بالنا من حاجة معينة هو هينفذها، فهو بقى ابدا اشاركهم الموضوع ده لسببين. اولا ان يعمل ايده في الشغلانه وهيبقى اكتر واحد عارف ايه المخاطر، وخاصه انا بتعرض ليها قبل كده. تاني حاجه لما يشارك في عمل الريسك اسسمنت انت ملتزم اكتر بكل الاحتياطات او وسائل التحكم واللي كتبها في الريسك اسسمنت. لو شغال على ارتفاعات قلت له البس الحزام هيلبس الحزام، ان هو اللي قايل. اما بقى مشرف، السبب التاني السبب الاول ان عامل ده ايده في الشغلانه هيبقى اكتر واحد عارف ايه المخاطر، وخاصه انا بتعرض لها قبل كده. تاني حاجه لو شارك في عمل ريسك اسسمنت انت ملتزم اكتر بكل الاحتياطات او وسائل التحكم اللي كاتبها في الريسك اسسمنت. لو شغال على ارتفاعات وقلنا البس الحزام هيلبس الحزام. انا بقى المشرف بتاعه وقال له البس الحزام، ممكن لابسه وممكن ما يلبسوش، لا اما هو في الريسك وهو اللي كاتب وهو اللي ماضي يبقى هو اكتر واحد ملتزم. اما لو هو بنفسه اللي قال ان الشخص
يلبس الحزام ساعتها هيلتزم انك انت قايل ان المفروض يلبس الحزام، فهو كده مقتنع بالحزام. لان في مثلا لو يعني مثلا في مثال، كان في مثال حلو كده ادى احد المحاضرين. كان في مرة بيعملوا تقييم للمخاطر تقييم للمخاطر للشغلانة. كان في مرة بيعملوا تقييم المخاطر لشغلانة، بيعملوا قطع والحمل ورشة. أثناء إنشاء الورشة ديت هيبقى معظمها من معدنية يعني، هيكل معدني. ممكن العامل بتلاقيه بيركب فوق الخط، فوق ايه الكاميرا الحديد ديت علشان يلحمهم في بعض. عاوز يلحم الكاميرتين في بعض، هو بيركب فوق الخط. طبعا كل الناس بتاعت السيفتي والراجل المشرف ان العامل يلبس الحزام ولازم يلبس الحزام ومش عارف ايه وكده، والدنيا كده هتبقى في الامان تمام بالنسبه لهم. بس جه العامل نبههم لحاجه، قال يا باشمهندس احنا في الصيف درجه الحراره معديه 40، بالذات انت لو شغال في خط بتقول في احتباس حراري والدنيا بتبقى موت جهنم التانية. درجة حرارة الخط اللي انا هركب عليه ده اصلا ممكن تكون مولعة وبقاله فترة. الخط ده متعرض للشمس، هركب عليه دوت مولع نار، فكده في خطر تعرض للحرارة، اجهاد حراري. ده انت كده، ده انت مشرف سيفتي او كمهندس ميكانيكا في معظم الشغلانات في المكتب. معظمنا شغلانتنا في المكتب او في السايت، بس ما بنعملش شغلنا بايدينا او في الموقع، فمنركبش على الخط طبعا. ففوق العامل هو اللي بيركب على الخط، هو اللي أدرى واحد بالشغلانة. قدر الله هو اللي هيتصاب، جده هو اللي هيلبس المعدن ده، فبيحس بدرجة الحرارة، ممكن اتلسع قبل كده، عارف كل حاجة. أكتر واحد أدرى بالشغلانة اللي هيحط ايده فيها. بس لكم بقى يا جماعة الحتة دي تعرفنا بقى مين المفروض يعمل ريسك اسسمنت.